صريح علي بن شيخ، انت قلت وقيل صريح، انت قلت الاسبوع الماضي وزعفت هنا في حصة 100% foot، قلت لازم ال championnat تحبس حتى يلعبوا les matchs كذا، sinon رانا عارفين بلي راكم خادمينها باش quelques équipes يهبطوا و parce que bon championnat باينة و deuxième place troisième place. هل الان بتوقيف البطولة واجراء المباريات المتاخرة تنتظر بان نهاية البطولة راح تكون saine، زعما تكون يعني الامور؟ لا، saine مهبول انت، jamais، هذه ما نامنهاش انا، صافية 100%. انا ما نامنهاش. وعلاش حبسنا مالا championnat؟ ما نامن، non، تنجم تكون صافية 80 90%، تنجم تكون صافية mais 100% من المحال. يعني كاين تلاعبات. كيفاش مليحة هنايا les clubs اللي راهم يلعبوا على la relégation obligé كل واحد يضرب على grade و، mais لو كان يتلعبوا يقعدوا les matchs retard، champion باين شكون واللي ما يحبطش. باين. هذاك هو اللي يبدا يبيع والناس كاع تبدا تدير في الحرام كاع. واضح. ولهذا هكذا non. نختموا بقرا. حبيت الوقت على la programmation. Elle doit se faire en fonction de tous les événements qui touchent le pays, même qu'ils soient politiques ou كاع. شوف برك، il y a une année de ça وجا ligue premier match l'Algérie كاع تستنى فيه، enfin Alger مولوديا CRB في 5 juillet. Il s'est avéré باللي l'annexe تاع 5 juillet كانوا فيها les vacanciers. هذه programmation هذو. صح. انتم ما تشوفوش. واضح، المفروض يكون كل شيء.